شوف يا ابو الطيب، والله انا عندي افكار كده هتريحنا خالص بعد نرجع من غربتنا دي. احنا ما عايزين نطلع بقد القفح زي الجماعة نصر الدين والحرومة والطيب والدلعجب. ما مشكلة يا بانجا، أنا معاك في أي فكرة وفي أي مشروع. أها، ادينا أفكارك ومشاريعك دي. شفت الطيارات حقت الرش بتاعت المشروع؟ هاي بعرفها بالحيل، طيارات الرش هاي بعرفها. يا كيف في زول ما بيعرف طيارات الرش دي؟ في الورش حقت الطيارات دي في طيارات خرد وفي طيارات سكن هاند ملجينينها على جنبي كده. أيوة فهمت قصدك يا بانجا، أنت قصدك نشتغل تشاليح طيارات. لا انا ما قصدي كده، انا ما قصدي نشتغل تشاليح. انا عندي فكرة تانية عبقرية وعابرة. يا أخي ما معقول شحتفت الروح دي، ما تخش في الموضوع طوالي يا بانجا. شوف يا ابو الطيب، الفكرة بتاعتي احنا نشتري لنا طيارة من الطيارات الخرد دي، بيكون سعرها حنين. أها، وبعد نشتريها نعملها راكوبة ولا كيف النظام؟ ايوه انت كده جيت في ملعبي. الطيارة المستعملة دي نقوم نشوف لنا مكنة بتاعت دينا نشتريها من هنا، ونشتري لنا كفرات بتاعت دينا، واهم حاجة دينا تكون جامبو. طيب مكانة هايلوكس ما بتنفع؟ لأنه الجامبو ده مكانته غالية شوية. لا يا اخي، مكانة الهايلوكس الصغيرة. انت الطيارة دي حطير لك كيف عايز لها حاجة كده قوية زي الجامبو مثلا. طيب حنستفيد شنو من الطيارة دي؟ الطيارة دي حنشغلها خط طيران داخلي من سوق حلتنا وتطير لأي مكان. فكرة ظابطة يا بنجا، لكن التراخيص كيف؟ طيب انت بتكسر مقاديف الواحد يا اخي. يا اخي انت عليك الله في حياتك دي شفت لك عسكري مرور واقف في الهواء، ولا شفت لك عسكري مرور قال له بتاع طيارة اديني الرخصة للاستمارة؟ الشغل ده مجان. خلاص التراخيص وحليناه. المطار كيف؟ الشغل ده محتاج له مطار شنو يا طيب؟ يا أخي شفت لك طيارة رش محتاجة لها مطار؟ الشغل ده في أي ميدان كورة ولا في أي ظهر تروع بيمشي. يلا كمل شايك ده يا ابو الطيب، خلينا نمشي. بالمناسبة يا بانجا، أنا ما عندي قروش، حاسب أنت على الشاي. كان كده خلينا نتخارج، انا ذاتي ما عندي قروش.